ها باسل، ايش بيك؟ ما عرفني الغبي وين؟ نطحه نطحه، اقول لك طلع لك خيالي، مو هذا انا قبالك لو بعدني جوا. محمد، اجى عليك بازه. ها بازه، خير، مو هذا انا قبالك؟ شو القصة ابو جاسم؟ ما ادري بيك طلعت، ما صحت منو؟ الا صيح منو، اعرفك من دقتك، دقه ناقصه. خير، ايش بيك؟ محمد، ما اقدر احكي برا، خلينا ندخل برا نحكي. يلا خلينا ندخل برا. ثولتني ثولتني. تعال تعال، يلا تعال ادخل، تعال تعال، ادخل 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 ادخل، يلا تفضل تفضل تفضل. بس خليني اسوي طريق. اوقف، سوي طريق، كان غير بيتنا هو يسوي طريق. اعذرني ابو جاسم شوي، مستلوت مستلوت. مستلوت على من مستلوت؟ ها، نسيت شو اسمها. ها، قصدك مهتلو. تفضل. إيه. تفضل. إيه. تفضل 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 يا أخي، تفضل، ايش بيك؟ إيه، تفضل، يلا امري يلا، تفضل تفضل. ابو جاسم، الحقني ابو جاسم. احكي لي، ايش بيك؟ ما اقدر احكي جوا، خلينا نطلع جوا نحكي. اقول لك انت لا تثبني جوا وبرا، لو تحكي عندك لو تتكسح. ابو جاسم، انا صاحبت. لا والحظ، صاحبت، وش بيك خايف؟ صاحبت وحده وكضك اخوها؟ لا. صاحبت اخوها وكضتك وحده؟ لا محمد، صاحبت وحده بالفيس وباكر راح نطلع، بس محتار شو احكي وياها. ليش تحتار؟ ليش تحتار؟ يا اخي احكي لها اللي حاسس بيه. انا حاسس بالخوف ابو جاسم. حاسس بالخوف ابو جاسم، وصاحب نمر وصاحب نمر، ايش بيه خايف؟ اقول لك هي شو اسمها؟ اماني. اماني. إيه. شو ما تعطي امنية لاخوك ضال حديقة؟ ها، يعني اسمها اماني، مجموعة امنيات. إيه، أمنية. مجموعة. إيه. شوف، انصحك نصيحة، انصحك نصيحة من واحد تجاربه كلها فاشلة. إيه. انسى تاريخك التعبان واخلاقك الزفت كلها انساها. إيه. فكرني بالرومانسيات. إيه، شلون؟ قبل لا تروح تشوفها. إيه. اسمع القيصر كاظم الساهر. اليوم سمعت اغنية كاظم الساهر، اكرهها. اكرهها اكرهها، عاش ذوقك. لا شوف، انا قصدي يعني شنو، اريدك من تروح لها باكر، اريد تشوف بوجهك الانسان الغارق بالحب. اي، اريدك هيك غرقان بالحب، مسيس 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 وياها بالحب. اي راويني وجه واحد غرقان بالحب. اعوذ بالله، هذا غرقان بالطين، هذا مو غرقان بالحب. إيه، شلون لا، يعني؟ يعني انا اوضح لك هسه، تخيل تخيل. إيه. تخيل انا اماني إيه؟ وانت جاي تحكي وياها. لا محمد، وجهك يلعب النفس. يا اخي تخيل، هسه قلت لك انا اليسا، تخيل. يلا يلا، من لا تخيل. شارع. إيه. أوه، يا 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 يا. ها، ايش بيك؟ ما حد لازم ايدي قبل. يما فدوى، اماني، من يوم اللي عرفتك ليلي ما نامي. باقي بطانيتك، ليلك ما تنام وهذا حكي. محمد، هسه عوفك من البطانيه، قل لي ايش يحبن البنات بالولد بعد؟ انا اقول لك، شوف. إيه. البنات اهم شيء يحبن بالانسان إيه. اللي يحسسهم بالامان. مستعد احرسها ليل ونهار. لا يوسف، انه ما يردن كلب، يردن رجل. وين اطيح بيه هذا؟ صاحب خالتك هذا، كانت مو رجل، كان هذا الشعر اللي بوجهك شنو ليفه؟ قل لي هسه بعد شو يحبن بعد البنات؟ انا اقول لك يعني باكر من راح تشوفها إيه. حسسها انه هي اهم شيء بحياتك. يعني شلون؟ يعني شلون، يعني شلون، شلون انا الغبي شي فهم هذا؟ يعني هسه هاي البازه مو اهم شيء بحياتك؟ إيه. ذب البازه والبس اماني. لا محمد، لا. ها؟ ما اقدر اذب البازه، اريد تشوفني على حقيقتي ابو جاسم. اذا اشوفك على حقيقتك البداية تنجلط غبي وبازه ونعال لاستيك. لا محمد، لا، انا هالبازه ما اقدر اعوفها. محمد، انت تقدر تعوف امك وابوك؟ طبعا لا. انا ما احكي ويا بيت عمي. احترق عمك اللي هو اخو ابوك، وابوك اللي هو خلفك وبلا نبيك. ابو جاسم، هسه عوفك من عمي، قل لي بعد شو يحبن؟ انا اقول لك يعني إيه. البنات يحبن الرجل اللي كلمته وحده. بس انا عندي هواي حكي، وين اودي؟ ثرمه براسي، ثرمه براسي يابا. انا مستغرب على هاي اماني، شلون حبتك وقبلت فيك؟ ايش قبلت بي ابو جاسم؟ انا هذا 10 حساب بالفيس اسوي، احاكيها وتعطيني block، احاكيها وتعطيني block، صار سياج من ورا ال block. يابا ما تستحي، يوميا مسوي لك حساب وهمي وتزحف على بنات الناس، عيب يابا عيب، استحي شوية. زين تعال اقول لك، يعني هسه هي شلون عرفتك بهذا حسابك الجديد؟ ابو جاسم، انا صحيح غيرت حسابي بالفيس، بس ما غيرت صورتي الشخصية بالبازه نفسها. نفسها؟ إيه. نفسها. إيه. وين موعدكم باكر؟ ما ادري، بس انا كتبت لها بالفيس، قلت لها اقدر اشوفك باكر؟ قالت لي لا طبعا. لا طبعا. إيه. كان شلون تقول باكر عندي موعد وياها؟ مو الحكي بيناتنا، انا سويت روحي ما قريت الا، بس قريت طبعا. بس قريت طبعا؟ قوم اطلع برا، قوم قوم اطلع برا، قوم. بس قريت طبعا. بس قريت طبعا؟ قوم اطلع برا، قوم قوم اطلع برا، قوم. لا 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 لا، نغير اللون. شنو وراه؟ يلا بالبازل، يلا يلا.